ليا. هنا كوثر بامو غتبان في واحد المشهد برفقة الممثل بوراك، واللي بدوره كان خدا شهرة كبيرة من المسلسل الحب أعمى. البلاصة اللي كانت كتصور فيها كوثر بامو خلات بزاف من المتابعين ديالها يتسائلوا شنو الجديد في الأعمال ديالها، واش موجده لهم شي مفاجأة في شي فيلم أو شي مسلسل جديد اللي غادي يكون خارج المغرب هذه المرة.